هذا الأقرأ. يلا. أستاذ حسين، عندنا نهاوند الدو، خلينا نفوت على النهاوند. نهاوند. نهاوند الدو، اغنية حبيبه على قلبي، يمكن احب ما غنيتها ويا الكبير مازن محمد مصطفى. شنو هاي؟ يلا. ايه. يا هي. يا هي. يلا. يلا. اكو اغنيه، ايه. هاي. نهاوند. اي، استاذ مازن صاحب صوت. يا معلم. صاحب صوت يجنن. دقيقة دقيقه. احنا اليوم ملتقين بيه، مو مطرب يعني. لا لا، شو اقول عليك؟ يلا. لا، مرة ومره. مرة مره، لا، شو روعه روعه. كيفكم؟ انت بكيفك. كيفكم، بس انا اغني مقطع، الباقي عليك. يلا. عيوني لك. يلا. يلا. بس سمعنا صوتك. يلا، ما يخالف. يلا. طبعك صاير مرة ومرة. قلبك حاير حاير، تزعل مرة وترضى مرة. كم مرة تبعد واغفر لك، كم مرة تبعد واغفر لك. كل اللي يغفر كم مرة كم مرة، طبعك صاير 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 مرة ومرة. ايوه. من تزعل، من تزعل توحشني الدنيا اتصور غير ظنونك ظنونك. ومن ترضى، إي من ترضى. ظل شوق البيا ذكرني نظرات عيونك عيونك. ومن نزعل ترجع تتعذر تتعذر بعد ايام وهم تتغير تتغير. اي من نزعل، اي ترجع تتعذر تتعذر. بعد ايام مهم تتغير تتغير. وكم مرة. تدعي. كم مرة تبعد واغفر لك. كم مرة، كم مرة طبعك صاير صاير صاير. مرة ومرة. الله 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 الله، يعني ولادة مطرب. بس على حشيك وعلى قولتك انه.